عليكم طلاب المرحلة الثالثة. أنا حنين محمد، أقدم سلسلة شرح كتاب اللغة وكتاب الجرامر للمرحلة الثالثة. هدفي هو إيصال الفائدة قدر المستطاع للطلاب المحتاجين لهذا الشرح. فأي طالب تشوفه مستصعب هاي المواد، هن تقريبا أصعب مواد موجودة بالمرحلة الثالثة، فأي طالب مستصعب هاي المادة محتاج شرح فلك الأجر إذا تدزه، يعني تدز رابط القناة. هسه أنا حبلش كتاب الثاني للغة، وراح أبلش من الشابتر الثالث. الشابتر الثالث يحكي على the sound of language. أوكي، the sound of language. طبعا هذا يعني اللغة، مادة اللغة هي سهلة، يعني أعرف هواي طلاب مستصعبيها، هو حقكم إنه يعني تقولون عليها صعبة وهاي، بس يعني هسه أنا من راح أشرح لك إياها وأوضحها وأبسط لك إياها، راح تشوفها جدا سهلة، بس شغلة إنه تركز وشغلة إنه يعني تقدر تعبر. وطبعا هو أكيد يعتمد مو بس على الفهم، على الحفظ همين، بس إذا ما فهمت أكيد ما راح تقدر تحفظ. وطبعا إذا فهمت هذا راح يصير فضل كلش كبير إنه راح تقدر بالامتحان تعبر حتى لو ما قاري. عرفت شلون؟ طول خلق وياي وحاول قدر المستطاع إنه لازم ورقة وقلم وتدون كل ملاحظة أنا أقولها أحكيها. مرات أكون ملاحظات أنا مسويتهن هسه هعرض لكم إياهن، ومرات أكون ملاحظات لا أنا أحكيها شفويا، فضروري تكتبهن لأن مهمات كلش. والمادة إذا مو ورقة وقلم وملاحظات تسجل مستحيل تتذكرها، أو مستحيل إنه تطلع بيها فول ماركت من هيك بس سمع وفقط. عرفت شلون؟ فلازم ورقة وقلم. هسه بالنسبة لهذا الجابتر الثالث اللي هو the sound of language، عندنا أول شي أنا حذكر كم ملاحظة يعني أساسية أو basic، ملاحظات مهمة قبل لا أبدي بالشرح. شوفوا in English، باللغة الإنجليزية عندنا كم حرف؟ 26 حرف. طبعا هسه أنا أحكي المفروض تسجل مهمات هاي الملاحظات. شقد عندنا كم حرف؟ 26 حرف. زين، هاي 26 حرف باللغة الإنجليزية. زين، بالنسبة للأصوات، وإحنا هسه نتعامل بالأصوات، كم صوت؟ 44 صوت. هسه تقولي شلون 26 وشلون 44 صوت؟ شوفوا الأصوات يتركبون مرات من، يعني مو بس فقط من حروف، يعني مو كل حرف وإلى صوته، مرات يدمجون كل حرفين وينتج لك صوت ثاني. مثلا عندنا التي والاتش اندمج كوننا حرف الث والذ. عرفت شلون؟ الاس مثلا والاتش كوننا الش، السي والاتش كوننا تش، البي والاتش ف، وهكذا منا لما صار 44 صوت. عرفت شلون؟ فهسه احنا شغلنا على 44 صوت. هسه هذا الفصل راح يحكي لك، أو أصلا هي اللغة تحكي كلها على الأصوات. فهاي 44 صوت منين متكونة؟ هاي 44 صوت متكونة من 20 فاول و24 كونسونانت. أوكي، هاي 44 متكونة من 20 فاول و24 كونسونانت. 20 فاول يعني 20 حرف علة، و24 كونسونانت اللي هي 24 حرف صحيح. أوكي، أو حرف صامت. زين، هي يسموها الحروف الصحيحة، هي نفسية الصامتة ما أعرف، يعني المهم حرف صحيح، 24 حرف صحيح كونسونانت. بالنسبة للفاول هو دائما يكون voice. أوكي، دائما يكون voiced، بينما وهسه تعرفون يعني شنو الفويس، هسه حشرحها. بالنسبة للكونسونانت لا يتكون، هو احنا مو قلنا الكونسونانت 24؟ طبعا هاي هسه المفروض شحكي مسجلة ومسوي كمخطط اللي دا احكي. الكونسونانت مو قلنا 24؟ هاي 24 هم تنقسم قسمين، تنقسم 9 voiceless و15 voice. اوكي، 9 من هاي 24 voiceless و15 voice.
زين، هاي الكونسوننت بيها يعني voice و voiceless، بينما الفاول قلنا بيه بس voice. زين، هسا حبلش بشرح هاي الملاحظات الأساسية المفروض دونتوها. هسا راح نبلش بالشرح. طبعا هاي المقدمة ما بيها يعني حكي، يعني ما بيها حكي مهم. نجي قبل للفونetics. شوفوا الفونetics، طبعا هاي موضوع الفونetics جدا مهم، ب4 تعاريف راح نطلع هسه. عدكم تبدون من البداية: the general study of شنو هاي characteristic شلون نسيت هاي الكلمة characteristic of speech sound is called phonetics. يعني الفونetics احنا ماخذينه بالجابتر الأول والثاني إذا تتذكرون بالكتاب الأول مال اللغة. احنا نعرف انه الفونetics هو study of speech sound، نعرف انه هو دراسة الأصوات الكلام مال الهيومن مال الإنسان، مو صح؟ هنا يعني ضايف للتعريف انه هو يدرس study of characteristic of speech sound، يعني يدرس الخصائص مال speech sound مال الكلام، يدرس الخصائص مال الكلام. هو نفسيته يعني نفس الحكي، انه سواء تقول study of characteristic of speech sound او study speech sound of a human بكيفك. اوكي، فهو المهم يدرس speech sound، يدرس أصوات الكلام. هذا هو الفونetics. طبعا الفونetics ينقسم ل3 types، 3 أقسام، وهسا راح نعرف يا هي الأقسام مالته. أول قسم اللي هو articulator. أوكي، الارتكوليتر راح نعرف الارتكوليتر راح يبدي تعريفه من which. أوكي، هاي السطر الثاني which is the study of the speech sound are made or articulated. طبعا الارتكوليتر لما تسمعون كلمة articulator phonetics أو articulator يعني معناته إنه يدرس لي كل شيء متعلق بشلون راح ينتج هذا الصوت، شلون راح تتحد أجزاء الفم حتى شلون نقول والأعضاء الفموية حتى تكون لي هذا الصوت. يعني يدرس كل شيء يكون هذا الصوت، شلون كل شيء يتحد على مود ينتج هذا الصوت أو يتكون أو شلون نعبر عنه. أوكي، فالارتكوليتر which is the study يدرس of how speech sound are made، شلون أصوات الكلام يعني تتكون. أوكي، أو تصنع، أو تقدرون تقولون تنتج produced، يعني أتمنى لفظتها صح. or articulated يعني وشلون نعبر عنها يعني والتعبير عنها يعني. زين، هسه راح نجي للثاني تايب اللي هو acoustic phonetics. شوفوا هذا بالأخضر acoustics phonetics. شنو تعريفه أو هو شنو؟ يقول which deal with the physical properties. طبعا طلاب إذا يعني لفظت كلمة غلط، عندي معنى يعني مو دقيق، يعني أنا بالنهاية طالبة حالكم فعادي يعني سامحوني. فهنا شي يقول هنا يتعامل الأكوستيك يتعامل ويا الفيزيكال properties. هذا شلون تلفظ، يعني يتعامل مع الخصائص الفيزيائية of speech sound wave in the air. شوفوا انتم تقدرون يعني تعبرونه بغير تعريف. شوفوا انا راح افهمكم اياه وانتم بكيفكم، يعني تريدون تاخذون بتعريف الكتاب بكيفكم. الاكوستيك معناته انه يدرس شلون ينتقل الصوت. احنا مو قلنا انه الارتكوليتر شلون تكون للصوت وشلون تسوي، شلون الميد مالته يشكل، شلون يتكون. زين، بعدين بعد ما تكون الصوت راح ينتقل من الماوث of the speaker to the ear of the listener، راح ينتقل transmitted، راح ينتقل من الفم المتكلم إلى أذن المستمع، مو صح؟ فهو هذا الأكوستيك. يعني بعد ما تكون الصوت راح ننتقل للأكوستيك اللي هو يتعامل
ويا ال transmitted. أوكي، أنا هنا معرفته بس لحظة. هو science أول شي راح تبدون تقولون is the science that study how speech sound is transmitted. شلون ينتقل السبيتش ساوند، شلون تنتقل from the mouth of the speaker، من فم المتكلم to the ear of the listener، إلى إذن المستمع through the air، عبر الهواء. تقدرون بهذا الشكل تعبرونه، أو إذا تحسونه مطول التزموا بتعريف الكتاب. أنا بالنسبة لي بهذا الشكل يعني فاهمته وحافظته. يقول acoustic phonetics which deal with the physical appropriates، يتعامل مع الخصائص الفيزيائية of speech بالنسبة يعني الكلام as a sound wave in the air، كصوت يعني كموجات صوتية بالهواء. أوكي، يعني جاي يقصد أنه ينتقل. زين، هسه بعد ما انتقل الصوت إلى إذن المستمع، هسه احنا قلنا أول شي شكل الصوت إنه بعدين انتقل. هسه بعد ما انتقل راح لإذن المستمع، إيش راح يصير؟ شوفوا، راح يصير auditory phonetics. راح يصير إنه راح المستمع راح يستلم هذا الصوت وراح يستدركه أو راح يصير عنده إدراك. أوكي، فيعني انتقلنا للتايب الثالث اللي هو auditory phonetics، أو إلى تسمية ثانية اللي هو perceptual phonetics. أوكي، فهنا perceptual يعني شلون الإدراك phonetics which deal with the perception via the air of the speech sound، يعني يتعامل مع الإدراك. يعني بعد ما شوفوا هو الصوت عبارة عن شلون نقول، خلنا أفهمكم هاي النقطة. عبارة عن ضوضاء، الصوت عبارة عن ضوضاء. فهاي الضوضاء من راح تدخل الإذن؟ راح تمر بكذا مناطق بالإذن، يعني المنطقة الخارجية والوسطى والأذن الداخلية، هاي تعرفوها يعني بالنسبة لي دارسين أحياء يعرفوها إنه المنطقة الخارجية من الأذن الخارجية والوسطى والداخلية. طبعا راح يمر الصوت بهاي 3 مناطق لحد ما يتصفى من يفوت، يعني بالأذن الخارجية راح يتصفى من عنده، بالأذن الوسطى يتصفى بعد أكثر، بالأذن الداخلية يتصفى أكثر، لحد ما يوصل الصوت ويستدرك المستمع. عرفت شلون؟ فهاي اللي يدرس مثلا الذبذبات شلون يدرك الصوت، هاي المستمع كلها تصير عند المستمع، هذا يسمونه auditory phonetics. اوكي زين، هسه راح نجي على voiced and voiceless sound. هو هذا اهم شي موجود. شوفوا هذا المهم، هاي الشغلات بالبداية مهمة، ولا هو كله مهم يعني ليش احكي كله مهم. عندنا الvoice and voiceless، بس هذا يعني الموضوع لازم تركزون بيه. الvoice والvoiceless، عندنا الvoiced يعني معناته الأصوات شلون نقول المسموعة، الأصوات الصائتة تقدر تسميها الأصوات المسموعة، بينما الvoiceless معناته الأصوات الغير مسموعة أو الأصوات المهموسة يسموها همس، ما تسمعهن. أوكي، شو يقول in articulator phonetics. عرفنا يعني شنو articulator، عرفنا قلنا إنه شلون يتكون الصوت، شلون نقدر نعبر عنه، يعني يهتم بكل شيء له علاقة بتكوين الصوت. أوكي، يعني يقول in articulator phonetics يعني من شلون نقول من يتكون الصوت، يعني تسمى أو شلون من يتكون الصوت، من نعبر عن الفونetics which investigate how speech sound are produced. investigate يعني شلون نقول research، نبحث how speech sound are produced، شلون أنتج هذا الصوت using the failure complex oral equipment. طبعا من أنتج هذا الصوت؟ اللي أنتجه هو
complex oral equipment يعني معدات فموية complex معقدة. أوكي أنتجت له هذا الصوت. we have يعني اللي إحنا عندنا. we start with the air pushed out by the lungs. راح نبدي أول شي إنه الهواء شلون اندفع أو خرج من اللانكس من الرئات، إنه بعدين شو يقول up through the trachea or windpipe. أنا بالنسبة لي حافظتها windpipe يعني بعد ما يمر الهواء من الرئة راح ينتقل للويند بايب اللي هي شلون نقول الرغامي أو القصبات الهوائية to the larynx إلى الحنجرة. inside the larynx داخل الحنجرة are you vocal cords أو vocal folds. عندنا بداخل الحنجرة عندنا vocal cords اللي هي الحبال الصوتية أو مرات يسموها vocal folds نفس الشي which take two basic position اللي ماخذ موقعين أساسيين. طبعا هذا كل الحكي إذا يعني أنا سويت لكم إياه بشكل مبسط أكثر عندي هنا أنا مسويته شي يعني شي معبرته لكم يعني على مود شوي توصل الفكرة أكثر. air collected يتجمع الهواء أول شي وين in the lungs بالرئة. طبعا هاي المصطلحات لازم تحفظوهن تدربون عليهن لأنه بالحكي الجاي كله عليهن يحكي. air collects يعني الهواء يتجمع وين in the lungs بالرئة and goes through the windpipe. شوفوا هاي اللينكس الويندبايب اللارينكس لأن المفروض تحفظوهن ذن المصطلحات لأن راح يتكررن عندكم هواي. يعني إذا مضبطين وحافظين وفاهمين من عندي هسه الحكي اللي يعني أحكي حتى لو ما حافظين هذا الناس تقدرون تعبرون يعني تكتبون وكتابتكم تصير يعني صحيحة إذا حافظين ذن المصطلحات ومتدربين عليهن. قلنا الهواء يتجمع بالرئة وبعدين وين يروح goes through the windpipe عبر القصبات الهوائية to larynx إلى الحنجرة. okay inside the larynx we have the vocal cords. بداخل الحنجرة داخل الحنجرة أكو عندنا vocal cords اللي هي الحبال الصوتية. هاي الحبال الصوتية راح يمر من عندها الهواء then the air goes either into the oral cavity or nasal cavity. يعني الهواء بعدين وين راح يروح من الفوكال كوردز راح يروح يعني عبر البلعوم. أنا المفروض أقول through the throat عبر البلعوم يا أما بالأورال كافيتي يا أما يروح التجويف الفم أو التجويف الأنف. أوكي واحد من التجويفين يفوت بيهن. inside the oral cavity بداخل الأورال كافيتي we have the organs of the articulation. عندنا organs اللي هي الأعضاء اللي هي متمثلة بالتونج اللسان والتيذ الأسنان والباليت وإلى آخره. أوكي فهذا الحكي يعني ضروري تكتبوه وتحفظوه مهم. أوكي نكمل. شوفوا هسه عندنا هذا المخطط ضروري فاهمين هذا المخطط. شوفوا هنا مثلا عندنا يعني إذا خلين هذا المخطط ببالكم وحافظين هاي المصطلحات هسه أي شي أحكي راح يصير سهل عليك. شوف هسه عندنا هنا هاي بالبداية اللبس الشفات وهاي التيذ الأسنان. عندنا شوفوا هذا سقف الفم يا أما يسمونه اللي بالبداية الفيولار ريدج أو يسمونه مرات الهارد باليت اللي عن السقف الصلب. أوكي الهارد باليت اللي هي مباشرة ورا الأسنان تقدر هسه تتحسس بيه يكون الهارد باليت أو يسمونه الالفيولار ريدج. طبعا هذا الميدل اوف باليت. وبعد عندنا آخر شيء اللي هو يسمونه الفيلم أو السوفت باليت. أوكي سوفت باليت اللي هو الحنك الرخو. شوفوا هذا الحنك الرخو أو هاي اللي يعني شوفوا هاي شلون أريد بس أوضح لكم إياها. شوفوها هاي
بس لحظة، شوفوها هاي الحنك الرخو أو يسمونه السوفت بالت. هاي لما تتحرك، إذا تحركت بهذا الاتجاه، يعني إذا يعني نزلت للأسفل، راح الهواء راح يجي من البلعوم، راح يروح المن التجويف الأنف، يعني يجي من هنا ويصعد التجويف الأنف. بينما لو هذه السوفت بالت صعدت لي فوق أو راحت بتجويف راحت يعني باتجاه البلعوم، يعني راحت من هاي الجهة، شوفوا يعني هيك انسدت، فراح يجي الهواء من هنا من البلعوم راح يجي المن للفم، التجويف الفم. فاللي يروح التجويف الفم هذا راح ينتج لنا 21 صوت. بينما إذا راح التجويف الأنف، لما قلنا السوفت بالت ينزل للأسفل وراح يطلع الهواء من هنا لتجويف الأنف، هذا راح ينتج لنا النا والماء والنا، هذا المطول يعني الرسم الصوتي مالته إذا تذكروا. أوكي، فهسه وين رحت؟ فهسه عدنا يعني ضروري تفهمون هاي الشغلات. عدنا هاي، شوفوا الفوكال كوردز اللي هي الحبال الصوتية، عدنا هذا التونج اللسان، هاي اللارينكس الحنجرة اللي هي بيها الفوكال كوردز، الحنجرة بيها 2 فوكال كوردز. اوكي زين، هسا حنكمل شرح. هسا نكمل هاي النقطتين، هذا شرحناه الفوق. يقول هسا راح نجي نحكي على الفوكال كوردز اللي موجودة بداخل الحنجرة، اللي هن هذني، شوفوهن هذني 2 فوكال كوردز موجودة داخل الحنجرة. شو يقول when they vocal folds طبعا أنا المفروض يعني هسا أنا راح أشرح لكم إياه وبعدين أجي لهذا الشرح. شوفوا الفوكال كوردز لما يصير بها اهتزاز راح ينتج voice. اوكي، راح ينتج صوت الفويس. بينما إذا ما صار بها اهتزاز راح يكون الصوت voiceless. اوكي، يعني شنو voice و voiceless؟ شوفوا يعني شنو يصير بها اهتزاز. يصير بها اهتزاز لما تصير حركة متكررة بيناتها، يعني تظل تسد وتنفتح، تسد وتنفتح، تنفتح وتسد، فهاي راح يصير بها حركة متكررة، فراح ينتج بها الفويس. بينما إذا ما صارت هاي الحركة المتكررة، أو مثلا خلينا نقول الفوكال كوردز اللي هن ذني، شوفوهن تباعدن، ما صار مقتربات، لا تباعدن، فبهاي الحالة الهواء راح يدخل بنصهن، ما راح يسوي اهتزاز، فما راح يكون الصوت voice، لا راح يصير voiceless. اوكي، فهنا ايش قايلك الشرح؟ قايلك when the vocal folds او vocal cords نفس الشي are spread apart، يعني شلون نقول تباعدن. اوكي، تباعدن يعني هسه بس خلنا نرسم لكم، يعني مثلا نفترض انه هاي الفوكال كوردز، هاي وحدة هنا ووحدة هنا، تباعدن بهذا الشكل شوية، تباعدن بهذا الشكل، مو لهالدرجة، تباعدن بهذا الشكل، فراح الهواء اللي يمر من عندهن، اللي يمر من هنا، ما راح يسوي اهتزاز. تمام، ما راح يسوي اهتزاز. بينما لو هذن الفوكال كوردز، لو الفوكال كوردز مثلا اقتربن، هن مو كانن هنا، خلينا نقول اقتربن صارن هيك، اجن وحدة يم الثانية، فالهواء اللي راح يمر من عندنا راح يسوي بيهن اهتزاز. عرفت شلون؟ من راح يسوي بيهن اهتزاز؟ راح شو اسمه، لتطلع رجاء من راح يسوي اهتزاز؟ راح ينتج الفويس. اوكي، راح ينتج صوت الفويس. من ما يسوي اهتزاز لا يصير voiceless. اوكي، اتمنى يعني وضحت السالفة. فهنا شو يقول when the vocal folds أو vocal cords are spread apart، تباعدن مثل ما رسمت لكم، يعني صارن بعيدات.
The air from the lungs، الهواء اللي قادم من الرئة. احنا مو قلنا الهواء أول شي يجي من الرئة، النوبة من يعبر اللارynx، النوبة اللارynx اللي بيها الفوكال كوردز. فالهواء اللي جاي من الرئة وراح يجي باتجاه الفوكال كوردز، وهذن الفوكال كوردز متباعدات، أكيد ما راح يصير بيناتهن أي احتكاك، أو ما راح يصير بيناتهن شو نقول ما راح يصير احتكاك، فلذلك راح ينتج صوت الفويسلس. فشي يقول the air from the lungs pass between them، راح يمر من عندهن بدون عوائق عادي يعني. in embedded يعني in restricted بدون عوائق. sounds produced in this way، الصوت اللي منتج بهاي الطريقة are described as a voiceless، نوصفه انه هو voiceless. تمام. بينما بالنقطة الثانية من يقول when the vocal folds، بينما إذا كانت الvocal folds أو الvocal cords are drawn together، يعني شو نقول وحدة رجعت يم الثانية، وحدة تقربت من الثانية. أوكي، فصار مقتربات. the air from the lungs، الهواء اللي جاي من الرئة repeatedly push them apart as it's passed through، يعني الهواء القادم من الرئتين راح يدفعها بعيدا بشكل متكرر أثناء مروره. يعني الهواء شلون يظل يتادم بيهن، فيسوي بيها يعني راح يباعدهن بشكل متكرر أثناء مرورها. أوكي، وبهاي الطريقة create vibration. هي هاي النقطة المهمة نريد نوصلها، يعني راح يسوي شنو vibration، اهتزاز. أوكي، effect sound produced in this way شنو are described voiced. أكيد اللي يسوي احتكاك أو اهتزاز بالفوكال كوردز هذا نصيح للفويس. طبعا أنا لخصت لكم يا الحكي هنا. إيش قايلة any sound produced by the vibration، أي صوت ينتج by vibration يعني من الاهتزاز of the vocal cords بالحبال الصوتية is called voice. بينما العكس صحيح، any sound produced without vibration بدون اهتزاز in this vocal cords شنو is called voiceless. أوكي، يعني ما بي صوت اللي ما يسوي اهتزاز بالحبال الصوتية. أوكي، زين.